هو مين اللي قال ان كلمة السنة دي هي برين روت او تعفن الدماغ؟ اوكسفورد اختار برين روت او تعفن الدماغ كلمة السنة ل 2024. اللي بيحصل ان اوكسفورد بتشوف اكتر 3 كلمات الناس استخدمتها سواء على السوشيال ميديا او في الاعلام وفي مجالات مختلفة، وتحط ال3 كلمات دي والناس تختار اكتر كلمة هي بتمثلها او هم شايفين ان هي الكلمة دي اللي استخدموها السنة دي. وبالفعل برين روت او تعفن الدماغ هي الكلمة اللي الناس اختارتها، ولكن الكلمة دي اختارها الناطقين باللغة الإنجليزية، وهي طلعت من دولة ومجتمع بتعكس أو بتستخدم الكلمة دي. صينا على قاموس مريم ويبستر هنلاقي إن هم طلعوا بولاريزيشن بمعنى الاستقطاب هي كلمة 2024، وبرضو الكلمة دي هي بتوصف الدولة والمجتمع والوضع السياسي اللي الكلمة دي طلعت منه. لكن هنا في سؤال مهم، هل فعلا الكلمة دي بتمثلني وبتمثل المجتمع اللي أنا خرجت منه، ولا احنا حتى بنستهلك اللي بيتم تصديره في اللغة؟ وده مش مجرد صدفة، لان دايما اللغة هي وسيلة للسيطرة على عقول الناس، وبالتالي يقولوا لنا ايه اللي مهم وايه اللي مش مهم. يمكن احنا كمان في مصر او الناطقين باللغة العربية محتاجين نعمل كلمة السنة، الكلمة اللي فعلا بتعبر عننا، الكلمة اللي هتخرج من الواقع ومن الشارع بتاعنا. لان لو دورنا شوية في احتمال كبير نلاقي ان الكلمات اللي سيطرت علينا ممكن تكون السكوت أو الغضب أو الصمود، وده من وجهة نظري. ولو هنختار كلمة واحدة تعبر عن سنة 2025 في مصر أو في العالم العربي من وجهة نظركم ممكن تكون إيه؟